تخيلي كده إن آخر حاجة تشوفيها قبل ما تموتي واحد بيبصلك وبيبتسم، مش ابتسامة عادية، ابتسامة تحسسك إن في حاجة غلط، حاجة مش إنسانية. النهاردة هحكي لكم حكاية مش عن شبح ولا بيت مسكون، لكن عن ابتسامة لو شفتيها عداد حياتك بيبدأ يعد تنازلي. بداية الحكاية، القصة بتبدأ مع دكتورة اسمها روز. روز شغالة دكتورة نفسية، يعني شغلتها إنها تسمع مشاكل الناس، اكتئاب، هلاوس، خوف، حاجات هي متعودة عليها. روز شكلها من بره قوية، بس من جواها مكسورة، كانت لسه خارجة من صدمة قديمة، صدمة طفولتها، أمها اللي ماتت قدام عينيها. ومن ساعتها روز عمرها ما كانت طبيعية. اللحظة اللي كل حاجة اتغيرت فيها في يوم عادي جدا، دخلت عليها بنت اسمها لورا. البنت شكلها مرعوب، عينيها باصة في الفراغ، بتتكلم بسرعة، بتقول إن في حاجة بتطاردها. روز فاكرة إن ده مجرد انهيار عصبي، لحد ما لورا تبص فجأة وراها وتقول: هو وراكي؟ روز تتلفت، مفيش حاجة ترجع تبص لها، تلاقي لورا واقفة وشها ثابت، وعلى وشها ابتسامة مرعبة، ابتسامة ما فيهاش حياة ولا إحساس ولا رمشة عين. وفجأة قدام روز البنت تمسك إزازة وتقطع نفسها وتقع ميتة وهي مبتسمة. اللعنة بتبدأ من اللحظة دي. حياة روز اتكسرت، ابتدت تشوف نفس الابتسامة، ناس في الشارع، زميلتها في الشغل، حتى أختها. كل مرة تشوف الابتسامة يحصل حاجة بشعة، حد يموت، حد ينتحر، حد يختفي. روز تحاول تقنع نفسها إن ده ضغط عصبي، بس المشكلة كل اللي شافوا الابتسامة قبلها ماتوا بعدها بأيام. اكتشاف الحقيقة. روز تبدأ تدور، تحقق، تربط الأحداث، وتكتشف حاجة مرعبة. اللعنة بتمشي زي العدوى، كل واحد يشوف شخص بيموت قدامه وهو مبتسم اللعنة تنتقل له. مش شبح، مش شيطان تقليدي، ده كيان بيتغذى على الصدمة، على الخوف، على الضعف النفسي. يعني لو انت مكسورة من جواكي، انت فريسة سهلة. الرعب النفسي الحقيقي. روز ما بقتش عارفة تفرق اللي حقيقي واللي في دماغها. تشوف قطتها ميتة، وبعدها تكتشف إنها كانت هدية، تشوف ناس بتصرخ وبعدها يختفوا. تسمع صوت أمها تشوفها قدامها وتفتكر الذنب اللي جواها من سنين. الكيان مش بس عايز يقتلها، ده عايز يكسرها، يخليها تستسلم. محاولة الهروب. روز تحاول تهرب، تفكر تقتل نفسها بعيد عن الناس عشان اللعنة تقف، ترجع لبيت طفولتها، المكان اللي اتكسرت فيه أول مرة. لكن اللعنة أذكى، تخدعها، تلعب بعقلها، تخليها تفتكر إنها خلصت. النهاية المرعبة في آخر مشهد، روز ترجع لزميلها في الشغل فاكرة إنها نجت، وفجأة تبتسم، نفس الابتسامة، نفس النظرة، نفس الفراغ. اللعنة ما انتهتش اللعنة، بس اختارت ضحية جديدة. سمايل مش فيلم بيخوفك بالدم ولا بالفجعات، هو بيخوفك لأنه بيقولك مش كل اللي بيبتسموا مبسوطين، وأكتر حاجة ممكن تدمرك مش اللي بره لكن اللي جواك. ولو شفتي حد بيبتسم من غير سبب، يمكن يكون الدور الجاي عليكي.